السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا أولى إعدادي عاملين إيه؟ النهارده يا جماعة عاملين لكم مفاجأة روعة جدا. إذا حضرتك ما فتحتش الكتاب ولا بصيت في أي حاجة وعندك عقدة من الإنجليزي، إحنا النهارده عاملين لك الفيديو ده الحل الوحيد اللي هيخلي لك الإنجليزي أسهل مما تتخيل. بص، هتخش الامتحان تحل كده بسهولة ويسر. هنعمل لك النهارده مراجعة جميلة جدا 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 لو ما فتحتش الكتاب من أول السنة. فركز معايا النهارده، هنشرح لك كل التفاصيل بطريقه جميله وسهله. بس انا عايزك تركز معايا. اوعى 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 تقوم وتسيبني، لا ركز معايا وخليك معايا. لازم تسمع الفيديو من اوله لاخره علشان النهارده احنا جايبين لك كل الافكار وكل التريكات اللي هتجيلك ان شاء الله في الامتحان. فركز معايا وفوق، يلا بينا. بص يا شباب، النهارده ان شاء الله احنا هنعمل ايه بقى؟ انا عايزك تركز معايا. هنبدا بالجرامر، هنشرح الجرامر. عندك الماضي البسيط وقاعده اف وقاعده شود، هنشرحهم الاول. بعد كده على طول هنحل عليهم الاسئله. المذكره دي بص رهيبه يا جماعه، جايبين لك كل الافكار وكل حاجه في الامتحان. فعايزك تركز ان شاء الله النهارده. المذكره انا هنزلها لك PDF. تعالى بس نبدا نشرح كده الماضي البسيط. اول حاجه يا قلب الماضي البسيط عشان بس تبقى فاهم هو عباره عن ايه بقى. الماضي البسيط، الماضي البسيط ده يونت 3 يا جماعه، يونت 3 ويونت 4، امتحان شهر نوفمبر. الماضي البسيط اسمه ايه بالانجلش؟ اسمه the past simple. the past simple tense، ده كده اسمه الماضي البسيط. طيب الماضي البسيط هو تصريف تاني. لو احنا قلنا مثلا كلمة play، التصريف التاني منها played. لو احنا قلنا مثلا كلمة study، التصريف التاني منها studied. لو احنا قلنا مثلا كلمة visit، التصريف التاني منها visited. طيب بص يا قلبي، احنا اولا كده عايزين نبقى عارفين ان في افعال بيبقى اخرها اي دي. الافعال اللي اخرها اي دي ديت بنسميها افعال منتظمه. بنسميها افعال ايه؟ منتظمه. لكن في افعال تانية، بص جو went. went دي بقى فعل اسمه فعل غير منتظم. طب ليه يا قلبي فعل غير منتظم؟ قال لك يا قلبي غير منتظم عشان مش اخره اي دي. اذا كان الفعل الفيرب اخره اي دي فاسمه فعل منتظم irregular verb. طب اذا ما كانش اخره اي دي فاسمه irregular verb، يعني فعل غير منتظم. تمام كده؟ تمام. طب الماضي البسيط هو تصريف اول ولا تصريف تاني؟ لا تصريف تاني. طيب بص كده ركز معايا، في حاجه اسمها كلمات داله. انا عايزك تركز بس معايا كده، ركز. كلمات داله على الماضي البسيط. ايه الكلمات الداله على الماضي البسيط بقى؟ قال لك مثلا زي كلمه yesterday، زي مثلا كلمه last week او last. في مثلا كلمه ago، وفي برضو كلمه اسمها in the past، in the past. وفي كمان in the other day، in the other day. وفي كمان يا شباب in وتاريخ في الماضي، وتاريخ في الماضي. وفي كمان يا شباب عايزك تركز في الحته دي كده جدا، في عندك برضو كلمه اسمها ancient. ancient معناها يا شباب قديم. معناها يا شباب قديم. طيب وفي كمان في كلمه كمان اسمها previous، معناها برضو الماضي. طب تعال نترجم كل كلمه كده عشان لو حضرتك مش عارف. اولا in the past معناها في الماضي، ago معناها منذ، last معناها ماضي. طب yesterday قال لي معناها امس. طب in the other day في يوم ما. طب يعني ايه ان وتاريخ في الماضي؟ لا دي سهله بقى. ان يعني في، وتاريخ في الماضي يعني مثلا 2007 2008، اي تاريخ يا قلب في الماضي. تمام يا شطار؟ طب يعني ايه يا مستر انشن؟ قال لي معناها قديم. طب يعني ايه بريفيوس؟ معناها الماضي. طب ايه الموضوع بقى؟ احنا اتفقنا يا شباب اول ما تشوف اي كلمه من دول فانت عايز ماضي بسيط اللي هو تصريف تاني. طبعا في افعال كتير لازم تحفظها، هتلاقينا حاططها لك في المذكره. المهم ركز كده معايا، ركز. احنا قلنا زي هنبدا بالجرامر، هنشرحه ونحل عليه وبعد كده نخش على الكلمات. مجمعين اسئله كتير 300 سؤال، فركز معايا. طيب ده كده الماضي البسيط يا قلب الكلمات الداله عليه. تعال ناخد امثله عشان نفهم اكتر. لو انا قلت لك مثلا اسمع كده، انا نقط فوتبول yesterday. ركز كده معايا في الحته اللي جايه دي.
هي دي مش يسترداي اللي هي دي اهي يسترداي اهي. يبقى انا عايز تصريف تاني هنا، عايز فعل في التصريف التاني. احنا لسه قايلين لما تلاقي كلمات دالة على الماضي تروح مختار على طول تصريف تاني. فهو بيقول لي ايه؟ بص كده جيب لي في الاختيارات ايه؟ قال لي بلاي ولا بلايد ولا يا قلبي بلاينج. اروح مختار انهي واحده؟ انا عايز التصريف التاني ده اللي هو التصريف التاني ده. تعال ناخد امثله كمان عشان نفهم. بيقول لي مثلا ايه؟ ساره زارت her grandmother last week. اولا جايب لي في الاختيارات visiting visitors. اختار انهي واحده؟ شوف الكلمه الداله على الماضي. فين الكلمه الداله على الماضي؟ كلمه last. داله على ايه؟ على التصريف الثاني. طب فين التصريف الثاني؟ قال لي كلمه visited يا قلبي. يبقى هي دي الاجابه الصح. امين. طيب تعالى ناخد مثال كمان كده، ركز كده معايا. بيقول لي منى ذهبت to school، راحت الى المدرسه مثلا 3 hours ago. يعني ايه 3 hours ago؟ يعني منذ 3 ساعات. ago يعني منذ، وhours معناها ساعات. ركز كده معايا. فهو جايب لي في الاختيارات بيقول لي go ولا gone ولا went. احنا اتفقنا يا قلبي ان احنا عايزين تصريف تاني. ليه؟ طبعا كلمه اجو اهي كلمه داله على الماضي. احنا قلنا لما نشوف كلمه داله على الماضي زي كلمه اجو اهي. بص اجو اهي اجو اهي. يبقى انا عايز تصريف ايه؟ تاني. التصريف التاني جو دي تصريف اول، جان دي تصريف تالت على فكره، اما وانت دي تصريف ايه؟ تاني. طب مين قال لك يا مستر ان هي تصريف تاني؟ تعالى كده بص معايا. مش دي جو تصريف اول؟ طب التصريف التاني اهي وانت، هي دي التصريف التاني. طب مين قال لك يا ابني؟ ما انا لسه قايل لك اهو تصريف اول وده التصريف الايه؟ التاني. بص محفوظه، لو انت حافظ تلاقيك عارف التصريف الاول والتصريف التاني ده لو انت حافظ. تمام؟ فاحنا عايزين التصريف التاني اللي هي كلمه وين. طب اخترنا ليه التصريف التاني؟ عشان كلمه مين؟ اجو كلمه داله على الماضي. تمام. عايز اقول لك برضو قاعده مهمه قوي نحطها لك في الدايره دي، بس ركز فيها قوي يا جماعه لو سمحت. بص كده القاعده دي بتقول لي بقى، القاعده بتقول لي يا قلبي في كلمه اسمها didn't دي بيجي يا قلبي بعدها فعل في المصدر. طب بيجي قبلها ايه؟ بيجي قبلها فاعل. الفعل هو مثلا علي مثلا. بص علي، حط didn't، ده النفي بتاع الماضي البسيط. علي مش مثلا ما لعبش، اروح حاطط بلاي. مصدر، بص مصدر مثلا فوتبول يسترداي. ففي طالب شاطر يقول لي يا مستر ثواني يا مستر، اقول له نعم يا ولد. يا مستر هي مش كلمه يسترداي ديت دل على الماضي؟ قلت له خلاص يا مستر يستر دي عايزه كلمه دل على الماضي، يعني اختار بلايد بقى، بلايد مش بلاي. اقول له لا ثواني اقف، انت تختار بلايد لو مفيش didn't. لو مفيش didn't هتختار بلايد. زي ما احنا قلنا مثلا يستر ده هناخد بلايد اللي فيها اي دي. تمام؟ طب اذا كان في didn't لا مش هنختار التصريف الثاني، هنختار التصريف الاول بلاي. عافيه؟ عافيه. يبقى اذا لو لقيت كلمه دل على الماضي اختار تصريف تاني. طب لو لقيت كلمه دل على الماضي وفي didn't لا يبقى انا عايز مصدر عافيه، عشان didn't بيجي بعدها مصدر عافيه. ركز في دي مهمه جدا، بتيجي كتير قوي في الامتحانات. دي مهمه important يا جماعه، الحته دي مهمه جدا لو سمحت كل ركز فيها. طيب خلينا نخش على الجزئيه اللي بعدها يا شباب. ايه الجزئيه اللي بعدها؟ كلمه نيفر. برضو نيفر دي على فكره بتدل على النفي، بيجي بعدها تصريف تاني. طب بيجي قبلها ايه؟ فاعل ومعناها ابدا. تمام؟ يعني مثلا علي، بص نيفر بلايد. علي نيفر ايه؟ بلايد. خد بالك ان هنا تصريف تاني اهي. بص تصريف تاني اهي. ليه؟ عشان نيفر بيجي بعدها تصريف تاني. تمام كده؟ تمام يا مستر. ماشي. ايه الجزئيه اللي بعدها؟ انا هقول لك ايه الجزئيه اللي بعدها. ركز كده معايا في اللي جايه دي. ركز كده معايا. في جزئيه كمان مهمه جدا عايزين نخلي بالنا منها.
قال لك اذا حبيت تعمل سؤال، اعمل ايه لو انا عايز اعمل سؤال؟ لو عايز تعمل سؤال اعمل كده، هتبدا بحاجه اسمها did، ثم يا قلب الفاعل، ثم يا قلب الفعل في المصدر. يعني ايه؟ وبالمناسبه did في اول الكلام معناها هل. يعني ايه الكلام ده؟ مش فاهم. يعني مثلا بيقول لي did هل علي مثلا يذاكر انجلش، هل علي ذاكر انجلش yesterday امبارح؟ فهنا هنختار ايه؟ يقول لي اختار مصدر عشان did عايزه مصدر، فيقول لي بقى اختار study ولا studies ولا studied. انهي واحده يا قلبي المصدر؟ اهي المصدر اهي، هي دي قلب التصريف الاول، دي اللي انا عايزها. انا عايز التصريف الاول. طب ليه اختار التصريف الاول يا قلبي؟ قال لي هنختار التصريف الاول عشان did بتيجي بعدها فعل في المصدر، وعايزك تركز في النقط دي. تمام. ناخد مثال كمان. did هنا، هل هنا مثلا نامت early بدري yesterday؟ هل هنا نامت بدري امبارح؟ فيجي يقول لك هنا اختار sleep ولا sleeps ولا slept. والله yesterday دي كلمه داله على الماضي فهختار slept. صفر غلط. دي تصريف تاني على فكره. ليه يا مستر غلط؟ ما yesterday داله على الماضي اهي. لا did بقى عايزه المصدر عافيه. فاكر؟ اول ما تشوف did يبقى انا عايز مصدر. فين المصدر؟ كلمه sleep دي هي دي الصح. تمام يا شباب؟ تمام يا مستر. نخش على الجزئيه اللي بعدها. احنا كده خلصنا الماضي البسيط واهم التريكات بتاعته. في بس ملحوظه فيه في الاخر اسمها was وير، ده بتاعت فيرب تو بي، دي اسمها فيرب تو بي في الماضي. يعني ايه؟ يعني فيرب تو بي ديت الماضي منها was وير. طب was وير دي بيجي بعدها ايه؟ قال لي بيجي بعدها adjective، او ممكن يجي بعدها يا شباب اسم، او ممكن يجي بعدها يا شباب حرف جر. يبقى انت لازم تركز في اللي انا بقوله ده. يبقى was وير بيجي بعدها لا اما صفه لا اما اسم لا اما حرف جر. طب was دي بيجي قبلها ايه؟ قال لي بيجي قبلها 4 حاجات، حاجه اسمها I او هي او شي او ات او اي اسم مفرد. امال وير بيجي قبلها ايه؟ 3 بس، وي ويو وزي واي اسم جمع. يعني مثلا، وبالمناسبه معناهم كان او كانوا، ممكن دي كان مفرد ودي كانوا جمع. افرق ما بين دول المفرد والجمع ازاي؟ بص بقى، ركز كده معايا، فوق. بص بص بص. اختار was لو كان الاسم مفرد، اختار وير لو كان الاسم الجمع. طب بص كده، بص اعمل لك طريقه كده جميله قوي. دول انهي واحده فيهم حروفها كتير؟ وير يبقى دي بتاخد الاسم الجمع، مش الاسم الجمع ده حاجات كتير. طب was حروفها اقل فتاخد الاسم المفرد. فلما اجي اقول لك مثلا البنت a girl، البنت كانت at school، كانت في المدرسة yesterday. سؤال بقى، اولا دي at ده كده اسمه حرف حرف ايه؟ جر. حرف جر بيجي قبله was او ايه؟ او وير. اسأل يا بنت، هو انت يا بنت مفرد ولا جمع؟ انا مفرد، انا بنت واحدة اهي، فاختار هنا ساعتها طب اذا كان قال لي جيرلز بقى بنات، لا ساعتها كنا ناخد وير، عشان وير دي بتاعت الايه يا قلبي؟ بتاعت الجمع. وبكده يا قلبي احنا خلصنا الجزئيه بتاعت الماضي البسيط. في قاعده كمان عايزك تركز فيها، قاعده اف. دي بقى يونت كام؟ يونت 4. احنا شرحنا يونت 3. يونت 4 بقى اف دي بيجي معاها حاجتين. دي الزتونه يا جماعه، دي بص هتخليك تحل اي سؤال دلوقتي، فركز فيها. قاعده اف، اذا لقيت في الجمله ويل، انت ممكن ما تكونش فاهم دلوقتي، اصبر بس لما نيجي نحل كده هتفهم اكتر. اف ويل والمصدر مضارع بسيط. اكتب دلوقتي اللي انا هكتبه لك ده، معلش افتح كشكول واكتب اللي انا هقوله لك ده، عشان لما اجي احل تبص معايا في الكشكول بتاعك وانت بتحل معايا، عشان تلاقي الموضوع سهل. بص كده،
يعني ايه مضارع بسيط الاول؟ المضارع البسيط يا قلبي نكتب هنا في الحته دي كده، ركز كده معايا يا جماعه بالله عليكم. اولا مضارع بسيط اسمه ايه بالانجليزي؟ اسمه present simple. ذا بريزنت ايه؟ simple. ده كده اسمه المضارع البسيط. طيب المضارع البسيط هو فعل انفينيتيف، يعني فعل في المصدر، لا اما فعل اخره اس. طب المصدر ده معاه اربع حاجات، حاجه اسمها اي، وي، يو، زي، او اي اسم جمع. الفعل اخره اس معاه ثلاثه بس، هي وشي وات واي اسم مفرد. يعني ايه؟ لما اجي اقول لك مثلا علي، هو علي ده مش مفرد؟ يبقى انا عايز فعل اخره اس، يقول لك اختار بلاي ولا بليس؟ لا هختار بليس. طب ليه؟ اصل علي يا مستر علاء مفرد. طالما مفرد يبقى انا عايز فعل اخره اس. اهو ده المضارع البسيط، احفظها تمام. وعايزك تكتبها لو سمحت، هتكتب لي دول القاعدتين دول، واعمل لي المثلث اللي انا عامله ده عشان هيقابلك دلوقتي واحنا بنحل. تمام؟ اخر قاعده معايا اسمها شود، بيجي بعدها فعل في المصدر وبيجي قبلها يا قلبي فاعل. وشد دي يا قلبي معناها يجب. معناها ايه يا قلبي؟ يجب، ركز فيها، معناها يجب وبتدل على النصيحه. يعني ايه النصيحه يا مستر علاء؟ لما اجي اقول لك يو شود، انت يجب مثلا سليب ايرلي، مش دي نصيحه؟ بنصحك انك تنام بدري اهو، انك يجب تنام بدري، انت لازم تنام بدري يا عم عشان تصحى المدرسه بكره مثلا، دي كده نصيحه. يبقى انت لو حبيت تنصح اي حد حط له كلمه شود. طب اذا حبيت تنصح حد بس عايز تنفيها في نيجاتيف في الحوار، فهتقول له يو بس مش شود بقى، هتبقى يو. اسمع كده، ركز معايا في الحته دي. يو شودنت. بتفرق. يبقى لو شود مصدر، دي لو نصيحه مثبته، انت يجب انك تذاكر. طب عايز اقول لك انت مش يجب، لا يجب، يبقى تحط بدل شود هتحط لها شودن. وبرضه بيجي بعدها فعل في المصدر. انت لا يجب مثلا سليب ليت. يعني ايه يو شودنت سليب ليت؟ انت لا يجب تنام متاخر. تمام؟ انت لا يجب تنام ايه؟ متاخر. فدي اسمها نصيحه بس منفيه. نصيحه ايه؟ منفيه. جميل جميل. عظيم يا مستر. تعالى بقى نبدا نحل على اللي احنا قلناه ده كله دلوقتي. واحنا بنحل ما تقلقش، كل تفصيله هقولها لك جت ازاي وجت ليه. يعني مش هسيبك كده، ما تخافش، بس ركز معايا قوي يا اولى اعدادي، ركزوا معايا قوي. بص كده، تعالى بقى نبدا نحل المذكره كده يا جماعه، يلا. هنجيب الاسئله مترتبه على اليونتين، يعني جايب لك اليونتين جايبين عليهم الاسئله كلها، والمذكره هتلاقيها في الديسكربشن تحت. I know at my homework yesterday. كلمه yesterday يا شباب اول ما تشوفها بقى انا عايز تصريف تاني على طول. تصريف تاني على طول. يا مستر عليها تصريف تاني على طول، انا عايزك تحفظها بقى. يبقى اول ما اشوفها اختار تصريف تاني. فين التصريف التاني في الكلام هنا؟ did بتاعت الماضي. تمام؟ طب بص المثال اللي بعده ده، بص كده ركز. بيقول لي في نقط تو ذا بارك لاست فرايداي. لاست دي كلمه داله على ايه؟ على الماضي. اول ما اشوف لاست يبقى انا عايز تصريف تاني. جوينج دي لا، جوز دي مضارع، جو دي مصدر. هي وينت دي بقى التصريف التاني. جو التصريف التاني منها وينت. تمام؟ تعال نشوف المثال اللي بعده. شنو ات بريكفاست ذيس مورنينج. اول ما تشوف ذيس ومده زمنيه اعرف ان الكلام بيدل على الماضي. يعني ايه؟ عايز اقول لك هي كلت الفطار هذا الصباح. الصبح اللي فات ده هي كلته، ده معنى الكلام. ذيس مورنينج يعني الصبح اللي لسه ماشي. تمام. فين بقى التصريف الثاني؟ انا عايزك تحفظ يا شباب التصريفات عشان دي مهمه، لازم تكون عارف التصريفات، فركز معايا. فين بقى التصريف الثاني هنا؟ كلمه ات. انا عايز اعلمك حاجه كده دي ليك يعني. اجيب التصريف الاول ازاي لو انا مش حافظ؟ يعني دي مثلا التصريف الثاني صح؟ طب انا واحد ممكن يقول مثلا دي التصريف الثاني، اقول له عرفت منين؟ هو مش حافظ. طب بص بقى، بص ركز معايا. الكلمه اللي تلاقيها فيها اضافات، الكلمه اللي تلاقيها فيها اضافات زي الاس او الاي ان جي او الاي دي، شيل الاضافه
وهات الكلمه تبقى هي دي المصدر. فاهم؟ مش فاهم؟ مش دي فيها اس؟ اه يا مستر. مش دي فيها ان جي؟ اه يا مستر. شيل كده الاضافه اصبحت كلمه ايد. شيل كده كلمه اس، حرف الاس اصبحت كلمه ايد. يبقى ايد دي دور عليها هتلاقي هي المصدر. فين المصدر؟ كلمه ايد دي المصدر. المصدر يعني التصريف الاول. طب التصريف الثاني الكلمه المختلفه اللي هي كلمه مين؟ اد، فدي التصريف الثاني. تمام؟ هديك مثال كمان كده ركز فيه. انا بقول لك ران، بص كده الحته دي، رانس، رين، رانينج. هات لي الكلمه اللي فيها اضافات. دي فيها اضافات، فيها اس ودي فيها اي ان جي. تمام. بالمناسبه لما بتيجي نحط الاي ان جي للكلمه بنضاعف حرف الان كمان مره، فيعتبر دي كمان اضافات. فالاضافه هنا اي ان جي والاضافه هنا اس. شيل كده الاضافه اصبحت كلمه رن بس. شيل كده الاضافه الاس اصبحت كلمه رن بس. فرن دي كده هي المصدر. فين بقى رن هنا في الاختيارات؟ هي دي. يبقى دي كده التصريف الاول. طب الكلمه المختلفه هي التصريف الثاني يا قلبي. فهمت؟ فاهم؟ طب فين بقى التصريف الثاني هنا يا قلبي؟ هي الكلمه دي. خلاص؟ هنفهم دلوقتي واحنا بنحل. We know at a movie last night. last دي قلبي كلمه داله على الماضي، على الباست، ماضي. فانا عايز تصريف ثاني في الاختيارات. watches لا دي فيها اس، اي اس، اي ان جي. لا انا عايز اللي فيها اي دي. اي كلمه فيها اي دي تبقى تصريف ثاني. اي كلمه فيها اي دي تبقى تصريف ايه؟ تاني. تمام؟ تمام. نرجع تاني للجزئيه اللي انا عايز اقولها. بيقول لي he not to school because he was sick. طبعا because لان هو كان تعبان، يعني كلام في الماضي. دور كده هتلاقي في كلمه داله على الماضي في الاختيارات. was دي ماضي على فكره، بس was دي ما بيجيش معاها مصدر. امال بيجي معاه ايه؟ حرف جر، مش مصدر او صفه. فاكر؟ فدي احذفها. didn't go هي الاجابه الصح، هي الماضي الوحيده. didn't بيجي بعدها مصدر. don't دي بتاعت المضارع. احفظ don't و doesn't يبقى الكلام يا قلب مضارع، فمش هينفع ده. طب not went لا، not دي نفي، والنوت دي لازم يكون قبلها did عشان تبقى did not، يبقى النفي صح، فدي غلط. وبعدين لو النفي صح يبقى لازم يكون بعد don't didn't قصدي مصدر، فدي غلط. فالاجابه هي ايه؟ didn't ايه؟ go. شوف المثال اللي بعده. I know at my friends at the mall yesterday. yesterday دي كلمه داله على الماضي. دي فيها اس فدي غلط. دي فيها ان جي فدي غلط. فالاجابه عندك لا اما مت لا اما ميت. لا اما ايه؟ لا اما مت لا اما ميت. فين التصريف الثاني؟ هي كلمه مت دي. دي التصريف الثاني. تمام؟ دي تصريف اول، دي تصريف ثاني. واحد يجي يقول له مستر علاء هو انت عرفت دي منين تصريف ثاني؟ هقول لك. بص ركز. مش دي فيها اضافات اس ودي فيها ان جي؟ هات الكلمه الاساسيه كده اهي، يبقى دي المصدر اللي هي التصريف الاول. طب عايز التصريف الثاني؟ هات الكلمه المختلفه اللي هي كلمه مت، يبقى دي التصريف الثاني. تمام؟ اللي بعده. The not at home last weekend. كلمه last دي قلبي كلمه داله على الماضي يا مستر. طب اذا كانت هي كلمه داله على الماضي يبقى انا عايز تصريف ثاني اللي هو اخره اي دي. تمام؟ تمام. شوف اللي بعده. بيقول لي not you visit your grandparents last weekend. شايف كلمه last دي؟ يا مستر. last دي لو سمحت تصريف تاني، انا اسف، كلمه داله على الماضي يبقى انا عايز تصريف تاني. فين التصريف التاني هنا؟ did هي الصح. does لا. done تصريف تالت. do مصدر، فالاجابه كلهم غلط. فعندك الاجابه هتبقى did عشان هي بتاعت الماضي. we know at our teacher a thank you card. احنا اعطينا لمدرسنا شكرا للكارنيه بتاعك. طيب بنشكره على الكارنيه. طيب انا عايز بقى هنا تصريف تاني. فين بقى التصريف التاني هنا؟ تعال نشوف واحده واحده كده يا شباب. اولا give دي مضاف لها اي ان جي صح؟ تمام. وهنا مضاف لها اس، يبقى اصبحت الكلمه دي اهي، ده كده المصدر. طب عايز اخليه تصريف تاني، المصدر اهو اللي هي دي المصدر اهي. عايز التصريف الثاني الكلمه المختلفه اللي هي كلمه جيف. اللي بعده. شنوعة هيركي هي فقدت المفاتيح بتاعتها لان ليتر شي فاوند زم. فيما بعد
لكن هي بعدين لقيته يعني. طيب كلمه فاوند دي مش كلمه داله على الماضي؟ اصلها على فكره كلمه فايند. فايند يا شباب معناها يجد، وفاوند معناها وجد. يبقى فايند معناها يجد، وفاوند معناها ايه؟ وجد. طيب عظيم. يبقى انا عايز ماضي تصريف تاني. طيب تعال نشوف كده التصريف التاني فين هنا. مش دي اخرها اس؟ يبقى دي الكلمه الاساسيه. مش دي اخرها اي ان جي؟ يبقى دي الكلمه الاساسيه. واحد يقول لي هو فين الاي اللي هنا يا مستر؟ مش اصل الكلمه لوز مش المفروض يبقى فيه اي؟ لما بيجي يحط اي ان جي بيحذف الاي. المهم طب هنا يا مستر، طب الاجابه لا اما دي لا اما دي. الاضافه هنا اي ان جي فاصبحت كلمه لوز، والاضافه هنا كلمه حرف الاس، يعني الكلمه دي الاصليه. لوز دي الاصليه. بص دي الاصليه. فدي بقى يا قلب التصريف الثاني. خلاص اللي بعده. اي نقط ماي بايك. انا ايه العجله بتاعتي للمدرسه يسترداي. انا عايز يسترداي دي كلمه داله على الماضي، فانا عايز تصريف تاني. دي مضارع، دي فا اي ان جي لا، دي مصدر، دي رود ماضي. هي الاجابه دي. وبالمناسبه رايد معناها يا قلبي يركب بقى. معناها يا شباب يركب. اللي بعده. They knocked the door before leaving. عايز اقول لك هم قفلوا الباب قبل المغادره، قبل ما يمشوا. هم مش قفلوا الباب. طب طالما هم قفلوا الباب قبل ما يمشوا يبقى الكلام ماضي. يبقى انا عايز كلمه closed. هم قفلوا الباب قبل المغادره. leaving معناها المغادره قبل ما يمشي يعني. طيب he knocked his leg while playing football. بيقول لك هو ايه رجله اثناء اللعب. هو كسرت رجله. اولا كده انا عايز اقول لك وايل دي بيجي قبلها ماضي بسيط. انا عايزك تحفظ القاعده دي لو سمحت. وايل بيجي قلبي ماضي بسيط. فين الماضي البسيط هنا؟ والله شوف بقى الكلمه دي فيها اس يبقى دي الكلمه الاساسيه، دي فيها ان جي يبقى دي الكلمه الاساسيه. تمام. الاجابه لا اما دي لا اما دي. طب مش دي مضاف لها اس يبقى دي الكلمه الاساسيه، اي ان جي يبقى دي الكلمه الاساسيه، يبقى دي المصدر. طب هذا التصريف الثاني الكلمه اللي عكسها اللي هي كلمه بروك. تمام. اللي بعده. عايز اقول لك هل بتشوف علامه استفهام يبقى الكلام اللي في الاختيار ده كله معناه هل. عايزين كلمه هل دل على الماضي في الاختيارات هي كلمه ديت. عايز اقول لك هل هم بيستمتعوا بالرحله لاسوان؟ اي نوت تايرد. انا تعبت او اشعر بالتعب بعد رحله، بعد مشي طويل. لونج ووك معناها مشي طويل. حلو جدا. يبقى انا شعرت بالتعب بعد مشي طويل. شعرت يعني الكلام في الماضي. انا عايز التصريف الثاني هي كلمه فيلت دي. اللي بعده. دخل بقى في قاعده اف بقى. انا عايزك بقى تركز معايا في اف. بص يا شباب تاني كده مراجعه بسرعه في اف. اف مالها؟ عايزه حاجتين، معاها ويل زائد المصدر، ومعاها المضارع ايه؟ فاكر المضارع البسيط. طيب احل السؤال ده ازاي بقى؟ طبق القاعده دي. اف صح؟ تمام اهي. دور اول حاجه على ويل. في ويل في الجمله؟ في ويل اهي. على فكره ويل بيختصروها كده عادي، يعني دي هي ويل دي. طب اذا لقينا اف وويل يبقى انا عايز مضارع بسيط. المضارع البسيط هو ايه؟ خليك افكرك. هو فعل في المصدر او فعل اخره اس. بنختار المصدر لو في اي او وي او يو او زي. قلت لك يا ريت تكون كاتب القاعده دي عشان تعرف واحنا بنحل دلوقتي. الفعل اخره اس لما يكون فيه هي او شي او ات او اي اسم مفرد يا قلبي. طيب عظيم. ادي اف موجوده ويل. انا عايز مضارع بسيط مصدر او فعل اخره اس. مش دي ات يا قلبي؟ يا مستر ات. طب هي ات دي عايزه فعل اخره ايه؟ عايزه فعل اخره اس. طب فين الفعل اخره اس؟ هي كلمه رينز دي. اللي بعده. بص كده في رقم 17. بالمناسبه كلمه اف يجوز حذفها ونحط مكانها وين، يعني الاثنين بيساووا بعض عشان بس تبقى فاهم. هي اف معناها ايه بالمناسبه؟ معناها اذا او لو. طب وين معناها ايه؟ معناها عندما. ركز كده معايا. وفي وين اهي ماشي. طب وين موجوده اللي هي زي اف. دور على ويل. موجود ويل اهي. يبقى انا عايز مين؟ طالما اف وويل يبقى انا عايز مضارع بسيط مصدر او فعل اخره اس. طب الشمس مفرد
يبقى انا عايز فعل اخره اس اللي هي دي. بص زي ما احنا قلنا هنا فعل اخره اس. المثال اللي بعده اف اهي. يلا دور على ويل. هل موجود ويل؟ شوف كده في ويل. اف معاه ويل او في ويل يا مستر؟ بص كده في ويل؟ لا مش موجوده. بس يبقى اجيبها من الاختيارات، ادور عليها في الاختيارات. فين بقى هي؟ ويل جت. اللي بعده when I see I نقط كذا. ادي وين اهي. فاكر المثلث اللي فوق اهو؟ بسرعه كده if او when الاثنين واحد. will مضارع بسيط. تمام. وين موجوده؟ تمام. شوف ويل. يلا دور على ويل اللي هي زائد المصدر. ويل موجوده في الجمله؟ لا مش موجوده. يبقى هتلاقيها في الاختيارات. فين بقى؟ اهي. بس ويل تل عشان ويل والمصدر. المثال اللي بعده يا قلبي اف اهي. يلا دور في ويل. في ويل يا مستر اهي. يبقى انا عايز هنا بريزنت سمبل مضارع بسيط اللي هو بيتكون من فعل في المصدر او فعل اخره اس. عظيم عظيم. طب هل في فعل في المصدر او فعل اخره اس؟ فعل في المصدر اهو وفعل اخر اس اهو. اسال نفسك شي بقى اهي عايزه فعل اخره اس يبقى الاجابه كامز. 21 ادي وين اهي. تمام. دور مع وين. هل في ويل في الجمله ويل؟ لا مفيش. يبقى هتلاقيها تحت في الاختيارات اهي. اللي بعده اف اهي. يلا دور في الجمله في ويل. في ويل يا مستر. خلاص طالما في ويل يبقى انا عايز مضارع بسيط. المضارع البسيط اللي هو ايه؟ مفرد او فعل اللي هو ايه؟ بص اكتبه لك هنا. المضارع البسيط فاكره؟ لسه قايلينه من شويه اللي هو لا اما فعل في المصدر لا اما فعل اخره ايه؟ اسم. لو هنا جمع او في ضمير اي، لو اي او اي اسم جمع يبقى انا عايز مصدر. لو مفرد يبقى انا عايز فعل اخره اس. هنا اي اهي يبقى انا عايز مصدر. فين المصدر هنا؟ انا عايز اقول لك بقى على حاجه. المضارع البسيط يا شباب يبقى ليه شكل تاني اسمه ام او از او ار. ام دي بتاخد الاي واز بتاخد المفرد وار بتاخد الجمع. فده شكل تاني على فكره. ادي اي اهي. عايزه ايه اي؟ اي عايزه ايه؟ عايزه ام. في ام؟ ام اهي. اللي بعده اف. يلا دور في الجمله ويل. بص كده في ويل؟ مفيش ويل. يبقى هنجيبها من تحت ويل اهي. ويل مس. اللي بعده if you not fast you will catch the bus. اف اهي. دور في ويل. يا مستر في ويل اهي. ويل اهي. تمام. يبقى انا عايز مضارع بسيط مصدر او فعل اخره اس. مصدر او فعل اخره ايه؟ اس. ادي المصدر وادي الفعل اخره اس اهو. طيب شوف يو بقى. يو بتاخد ايه؟ والله يو مع الجمع على فكره. اي وي يو زي بياخدوا الاسم الفعل في المصدر. طب يو اهي. فين المصدر؟ هي كلمه رن دي الصح مش دي. اللي بعده وين اهي اللي هي زي اف. فاكر؟ يلا وين او اف هتدور على ويل. في ويل؟ في ويل. يبقى انا عايز مضارع بسيط اللي هو مصدر او فعل اخره اس. يبقى انا هختار فعل اخره اس عشان كلمه بيل جرس دي ايه؟ مفرد. المثال اللي بعده if you touch fire. اف اهي. يلا دور على ويل. في ويل؟ مفيش. يبقى هجيبها انا من تحت يبقى ويل جت. اللي بعدها رقم 27 اف اهي. اف جه في النص عادي. يلا دور في ويل. في ويل اهي. يبقى انا عايز مضارع بسيط مفرد. لو مفرد يبقى فعل المضارع البسيط اللي هو مصدر او فعل اخره ايه؟ اس. بس امي مفرد فانا عايز فعل اخره اس اللي هي كلمه كامز. 28 اف اهي. يلا دور في ويل. دور في ويل؟ لا مفيش ويل. يبقى هجيبها انا من تحت يبقى ويل جاف. المثال اللي بعده ده بقى على قاعده شود يا شباب. زي ما احنا قلنا شود يجب وشود لا يجب. انت ايه تاكل خضروات كل يوم؟ انت يجب ولا يجب؟ اكيد يجب. شود يجب لازم تاكل يعني حاجه صحيه. احنا ايه نساعد الناس العجوزه وهي بتعبر الطريق. احنا يجب ولا لا يجب؟ يجب اكيد. شود يجب. خليك محترم يا ولد. You know I drink dirty water. انت ايه تشرب ميه قذره؟ ينفع تشرب ميه قذره؟ يبقى اكيد shouldn't لا يجب. تمام؟ تمام. اللي بعده he not study harder for the test. هو ايه يذاكر بجد للامتحان؟ اكيد should. الاختيارات اكيد تحت هتلاقيها should. اكيد يجب. الاختيارات هتلاقيها تحت ايه؟
should اهي، اختار دي. اللي بعده احنا ايه نضيع وسط معناها يضيع وقتنا في لعب الالعاب، احنا يجب ولا يجب؟ اكيد لا يجب. فين لا يجب؟ shouldn't. اللي بعدها انت ايه تكون رود معناها وقح. انت ايه تكون وقح مع مدرس بتاعك، يجب ولا يجب؟ اكيد يجب. قليل الادب لا يجب. ايه في ايه؟ ماشي. اللي بعده الطلاب ايه يعملوا الواجب بتاعهم ديلي يوميا، يجب ولا يجب؟ اكيد شود يجب. يجب ان يعملوه يوميا. people الناس ايه تسوق بسرعه جدا في الطرق المشغوله، الطرق المزدحمه، يجب ولا يجب؟ اكيد shouldn't لا يجب. احنا ايه ناكل too much sugar سكر كتير قوي، يجب ولا يجب؟ اكيد shouldn't لا يجب. انت ايه ريست تاخد راحه عندما انت بتكون تعبان، يجب ولا يجب؟ اكيد يجب. يجب تاخد راحه. هو ايه بيكون متاخر على مدرسه تاني، يبقى هو لا يجب يتاخر على مدرسه تاني shouldn't لا يجب. انت ايه دايما تخبر الحقيقه، يجب ولا يجب؟ اكيد يجب. لازم تقول على طول حقيقه. تعال نشوف يا جماعه الاسئله الثانيه، جاب لك اسئله جميله قوي في المذكره. انا ايه اروح الحديقه امبارح، انا رحت ماضي، انا عايز ماضي وينت عشان يسر دي كلمه داله على الماضي. هي ايه ما شهدتش التي في لاست دي كلمه داله على الماضي، يبقى هو عايز دونت دي تبقى didn't. بدل دونت بتاعت المضارع تبقى didn't، وديدنت بيجي بعدها طبعا المصدر، يبقى دي اللي هنحذفها وننزل دي تاني ونحط مكانها ديدنت. احنا ايه نلعب كره قدم جاردن اور اجو منذ ساعه، اجو دي كلمه داله على الماضي، فانا عايز بقى كلمه بلاي دي ماضي تبقى بلايد. تمام؟ ها تمام فاهم؟ طيب هو ايه ما كلش بريكفاست الفطار هذا الصباح، عايز ينفي. نفي الماضي ايه؟ بننفي بايه؟ بديدنت. ما تنساش تحط مصدر ونحط كلمه ايت ياكل، didn't eat. هل انت بتعمل واجبك امبارح؟ امبارح دي كلمه داله على الماضي، يبقى بدل does هتبقى did. هما ايه هيزوروا ولاد عمهم لاست ويك اند، لاست دي كلمه داله على الماضي، فكلمه فيزيت هنخليها ماضي هتبقى visited. اللي بعده ماي فازر ابويا ايه بيسوق للعمل امبارح، امبارح دي كلمه داله على الماضي، طب انا عايز ماضي، الماضي ايه بقى من كلمه درايف؟ هتبقى didn't عشان هو عايز نفي، وحط درايف عادي. اللي بعده انا شفت رامبو قوس قزح بعد المطر ما وقف، طبعا الصوت دي ماضي، فانا عايز سي بقى الماضي منها ايه؟ سو. did بيجي بعدها مصدر، عايز فعل في المصدر هنا دايما، يبقى help بس. الاطفال مش راحوا المدرسه، والله الاطفال دي نوت دي نفي، فانا عايز النفي، نفي بننفي ازاي الماضي؟ بديدنت، وديدنت بيجي بعدها ايه؟ مصدر، يبقى didn't go. if جاي معاها will، فاكر بقى الشرح؟ if معاها will يبقى انا عايز مضارع بسيط، فعل في المصدر وفعل اخره اس، بس انت عايزه فعل اخره اس يبقى رين ونحط لها اس، يعني نشيل الاي دي. اللي بعد when I know at so my friends I will كذا. طيب هو حلو قوي، when دي اللي هي بيساوي if وجاي will، يبقى انا عايز مضارع بسيط، عايزين مضارع بسيط، اي بتاخد فعل في المصدر، سي بدل سو هنخليها سي. if you hurry لو انت جريت بسرعه انت هتقع، انت هتلحق القطر، حلو. if في will مفيش will يبقى احنا عايزين will، هنروح حاطين will وهات المصدر من كلمه كود دي catch معناها يلحق. اللي بعده if he not he will، ادي if ومعانا will يبقى انا عايز مضارع بسيط. المضارع البسيط ايه بقى في النفي؟ في النفي مش في الماضي، احنا عايزين مضارع بسيط النفي، بتنفي لا اما بدونت زائد المصدر، لا اما يقلب بدازنت زائد المصدر. طيب حلو جدا، حلو. هي بقى دي مفرد ولا جمع؟ مفرد، المفرد بياخد دي، يبقى doesn't هاري، تبقى الاجابه doesn't والمصدر هنا كلمه هاري دي، يبقى doesn't هاري. وين اهي، هل في will؟ في will، يبقى انا عايز مضارع بسيط. الجرس مفرد فانا عايز كلمه في المصدر، يبقى ring guess. if جاي معاها will، طالما في will يبقى انا عايز مضارع بسيط. زي بتاخد المصدر، المصدر من كلمه come، من كم ايه؟ come C-O-M-E. when it not will، طبعا في when ومعانا will يبقى انا عايز مضارع بسيط.
it بتاخد فعل فعل اخره اس يبقى gets، ده المضارع البسيط. if you not tired طبعا بي دي اول ما يجيب لك بي يبقى انا عايز حاجه من الثلاثه، am او is او are لو الكلام مضارع، ولو ماضي يبقى was were، ده لو ماضي. احنا دلوقتي بنتكلم في المضارع عشان if بيجي معاها مضارع. طيب يو بقى بتاخد am ولا is ولا are؟ بتاخد are. if I كذا، طب if اهي في will في الجمله؟ لا مفيش will، يبقى احنا نحط will من عندنا، يبقى الاجابه will. وعايزين مصدر من كلمه give، هتبقى give بس. اللي بعده if she not study she wanted كذا. طب if هل في will في الجمله؟ في will اهي، بس دي النفي بتاعها عادي، نفي will يا جماعه نفيها دي. وعلى فكره في نفي تاني، يا اما بتنفي بكده بتقول will not، يا اما في نفي تاني اسمه want، فلا اما بتنفي بكده لا اما بتنفي بكده عادي. تمام؟ تمام. فالاجابه هنا تبقى doesn't study. عايز نفي المضارع البسيط بدون تو doesn't، بس حطينا doesn't عشان شيء مفرد. ينقط انت لا يجب تاكل اكل جانك فود. طبعا لا يجب تمام مفيش مشكله، بس هنقول shouldn't بيجي بعدها مصدر eat، مش تو. shouldn't مش بيجي بعدها تو. احنا ايه يجب نشرب ميه كل يوم؟ يجب. should والله بيجي بعدها المصدر على طول مش تو المصدر، يبقى الاجابه should drink على طول. اكتبها تاني. وهي shouldn't عايزه مصدر، فين المصدر؟ درايف بس، يعني هتشيل الاس دي. You shouldn't be kind to animals. انت لا يجب تكون عاطف مع الحيوانات. والله لا يجب ولا يجب؟ لا يجب، هنشيل الان ابوستروف تي دي. اللي بعده الطلاب لا يجب ايه؟ ينسوا الواجب بتاعهم. والله shouldn't دي عايزه مصدر، المصدر من كلمه forget ايه؟ هي يا جماعه، بس هنشيل الاس بدل ما نكتب كل شويه. هي الكلمه دي بس هنشيل الاس، اكتبها تاني. انت لا يجب. بص انا عايز اقول لك على حاجه، ركز في دي. اذا لقيت shouldn't فانت عايز should. طب لو لقيت should يبقى انت عايز shouldn't. بص حتى انت ايه؟ تاكل فواكه وخضروات، يجب ولا يجب؟ واجيب لك لا يجب، لا احنا المفروض يجب. احنا ايه؟ يجب نكون وقحين مع اهالينا. يجب ولا لا يجب؟ المفروض نقول لا يجب، يبقى نقول shouldn't. المصدر كلمه بي عادي المصدر تنزل يبقى shouldn't بي. نقط I go to the doctor. هل يجب ان انا اروح للدكتور؟ فرد عليه قال له yes you should. اول ما تلاقي yes او no ومعاها should اعرف ان should هتطلع فوق تاني، عود نفسك كده. طب لو ما كان should دي كان في كان، ساعتها نطلع كان دي زي ما هي مكتوبه. الناس يجب، والله should دي احنا قلنا لسه قايلين بيجي بعدها مصدر، بدل helps هتبقى help بس. help بس. انت ايه يجب تتحدث اثناء الامتحان؟ يجب ولا يجب؟ لا المفروض نقول لا يجب، يبقى shouldn't. وبكده يا قلبي خلصنا اسئله الجرامر. تعالى بقى نخش على اسئله الكلمات. هنقرا الكلمات، اهم الكلمات عندك، وما تنساش تحمل المذكره من الديسكربشن تحت. وبعد ما نقرا الكلمات نخش على الحل على طول، نظبط بقى الحل بتاعك كده في الكلمات. نجيب لك شويه كلمات حلوه كده، حوالي 40 سؤال، اهم 40 سؤال على يونت 3 ويونت 4، فركز معايا. يلا بينا يا شباب كده، بسم الله الرحمن الرحيم نبدا. هيرو، رول موديل، اتشيفمنت، community، kind، brave. خلي بالك احنا بنقرا يونت 3 دلوقتي. determined، thinker، geography، geographer، powerful، aware، appreciation، location، inspire، respect، campaign. ركز كده معايا. decision، consequence، goal، choice، positive، negative، responsible، proud، careless، risk، wise decision، energy، influence، impact، interviewer، recover، face. benefit، problem solving، athlete، face، promise، improve، evaluate. خلي بالك evaluate دي كلمه مهمه جدا، معناها يقيم. مهمه جدا يا جماعه الكلمات دي. طبعا دي بقى
هتلاقي دي كده حروف الجر، عايزك تقراها برده مع نفسك، مهمه جدا. دي هتجيلك دلوقتي واحنا بنحل، دي هتجيلك في شويه اسئله كتير قوي هتجيلك واحنا بنحل دلوقتي. فحاول تحفظ الحاجات دي عشان مهمه جدا، ودي اهم الافعال زي ما احنا كاتبين اهوت. ودي الكلمه والمعنى بتاعها، يعني شجاع معناها بريف، ولها معنى تاني اسمه كارجيس، والعكس بتاعها اسمه كاوردلي. الحاجات دي مهمه جدا يا جماعه. ودي طبعا النهايات بتاعت كل كلمه، اتشيف نهايتها هنحط لها من، وتريت هنحط لها من، برضو بتيجي كتير واحنا بنحل، هتشوف دلوقتي. تعالى يلا نبدا نشوف الحل بتاعنا. بيقول لي تو سكسيد، عشان تنجح في الحياه انت محتاج ايه؟ هارد كل يوم، محتاج تعمل ايه؟ ورك هارد، تعمل بجد كل يوم، لازم تشتغل كل يوم. 2 ايه بيكون شخص ما اللي بيوضح شجاعه كبيره. مين اللي بيكون شجاع يا جماعه؟ اكيد الهيرو، اللي هي معناها البطل البطل البطل. everyone كل واحد يستطيع ايه؟ خطأ. كلمه ميستيك خطأ بتيجي معاها ميك ميستيك. فين ميك؟ احفظ دي. ميك ميستيك يعني يعمل خطأ او يقع في خطأ، يعمل خطأ. دونت جيف بيجي مع حرف جر اسمه اب. دونت جيف اب معناها لا تستسلم. عندما الاشياء بتبقى صعبه حاول تاني، تراي اجين. ساينتستس العلماء بيكونوا ايه؟ فور زير ديسكفريز، لاكتشافاتهم، اند ريسيرش والبحث بتاعهم. يبقى العلماء بيكونوا ايه يا جماعه؟ بيكونوا ايه؟ فور ديسكفريز. انا عايزك تحفظ الجمله دي. اول ما تشوف ار او ام او از وحرف جر فور، اعرف ان انت عايز نون. تمام؟ نون اللي هي الكلمه الاخيره دي معناها معروف. تمام؟ احفظها. ام از ار نون فور، ام از ار نون فور، ام از ار نون فور، بتيجي كتير جدا. يو ماست، انت يجب ايه؟ الهدف. طبعا جول بيجي معاها ريتش اجول يعني توصل لهدفك. انت لازم توصل لهدفك لو انت عايز تحقق سكسس، النجاح. اتس نوت نايس، مش من اللطيف جدا انك ميك يور فريند، انك تخلي صديقك ايه؟ ليفت اوت ديورنج ذا جيم، اثناء الايه؟ اللعب. يبقى ايه الاجابه يا شباب؟ هتبقى فيل ليفت اوت معناها يشعر بالاحراج. اصلا دي كلمه على بعضها احفظها. فيل ليفت اوت يشعر بالاحراج. many young people كثير من الناس الصغيره او الشباب كير ايه؟ مساعده الاخرون في المنطقه. خلي بالك كير بيجي مع حرف الجر اسمه كير اباوت، معناها يهتم. كير اباوت. امل تريد، امل عايزه ايه؟ من اصدقائها عن الافكار. امل عايزه تعمل ايه في اصدقاء عن افكارها؟ عايزه تشارك الافكار بتاعتها، تشارك. يو شود، انت يجب always دايما توضح ايه؟ عندما شخص ما بيساعدك لازم توضح ايه؟ appreciation معناها تقدير. اجود تيتشر المدرس الكويس يستطيع ان يكون عنده ايه؟ على الطلاب in positive way بطريقه ايجابيه. لازم يوضح ايه؟ influence تاثير. لازم يكون ليه تاثير يا شباب. المدرس الكويس لازم يكون ليه تاثير على الطلاب بتوعه. sometimes احيانا انت يجب ايه؟ ريسك. ريسك دي بتيجي معاها تيك ريسك يعني تاخذ مخاطره، تعمل مخاطره. احيانا انت لازم تعمل مخاطره عشان توصل لايه؟ يور دريمز، احلامك. اتس امبورتنت من المهم ايه؟ ديسيشن. في حاجه بتيجي مع الديسيشن بالمناسبه، ديسيشن معناها قرار. من المهم ايه؟ قرار بعد تفكير بحرص. تيك ا ديسيشن معناها يتخذ قرار. شي ستادد هي درست فور مانثس لشهور، فضلت تذاكر لشهور، ودلوقتي هي ايه؟ براود اوف هير ورك، هي فخوره بعملها. طب ايه الاجابه؟ يبقى فيل براود معناها تشعر بالفخر، هي تشعر بالفخر. اللي بعده علي وونتس عايز ايه؟ بارت دي معناها جزء، ولها معنى تاني لما بيجي معاها كلمه معينه من الاختيارات دلوقتي. علي عايز ايه؟ جزء في المدرسه، في سكول بلاي معناها مسرحيه المدرسه هذه السنه. بلاي هنا جاب معناها مسرحيه مش يلعب. طيب يبقى علي عايز يعمل ايه؟ تيك بارت معناها يشارك. اللي بعده I am very interested interested بيجي معاه حرف جر ان معناها مهتم بيه. مهتم بايه؟ الرسم art and drawing، بالرسم والخط وكده.
يبقى انا عايز ان. فين ان يا شباب؟ اهي. اللي بعده everyone، كل واحد في الايه بيساعد في تنظيف الحديقه. يبقى كل واحد فين؟ في الكوميونتي، المجتمع. طبعا ستور معناها مخزن، كومباني شركه، ماونتين جبل، فكل ده غلط. حاجه كده السموان، شخص ما اللي بيساعد في الرياضه كويس. مين اللي بيساعد في الرياضه كويس او بيلعب كويس رياضه؟ ازلت. ازلت معناها لاعب رياضي. ذا ستودنت، الطلاب. مين؟ حاجه كده بتاعت الاساسيه بتاعت الطالب ان هو بيخلص المشروع، يبقى ده اسمه الجول، هدف الطالب الاساسي. هدف معناه هدف. اوعى ايه وقت وانت بتعمل لا شيء. استخدم وقتك وزل بحكمه. يبقى عايز يقول وسط. وسط معناها تضيع او ويست. لا تضيع وقتك في عمل لا شيء. تاني، لا تضيع الوقت في عمل اللا شيء. استخدم وقتك وازلي معناها بحكمه. بحكمه. اللي بعده حاجه كده بيرسون، شخص دايما بيساعد وبيهتم بالاخرين. مين الشخص ده؟ اسمه ايه؟ الشخص الباورفول، القوي او النشط. حاجه كده جيف، بيعطي نصيحه وبيساعد الاخرون يتصرفوا بتصرف احسن. ده اسمه ايه؟ الرول موديل. سالم بيكون فيري ايه وعمره بيتوقف حتى ينجح. يبقى بيكون دايما ايه؟ ديترمايند، اللي هو معناها مصمم او عازم. المدرس سوف ايه؟ الطلاب بعد الدرس، المدرس هيعمل ايه مع الطلاب؟ evaluate، يعني يقيمهم. هيقيمهم. عمر بيكون ايه؟ لان هو بيدرس الارض، يبقى بيكون جيوغرافر، شخص بيدرس الجغرافيا. اللي بعده انت يونيد، انت محتاج تبقى ايه لو انت عايز تكون قوي ونشيط؟ انت محتاج تكون هيلثي، صحي، عشان تبقى قوي ونشيط. امين ملهاش علاقه. اوفل معناها فظيع. ليت معناها متاخر، فكل ده طبعا غلط. الخريطه وضحت ايه بالظبط من المتحف الجديد؟ وضحت ايه؟ اللوكيشن، الموقع. وضحت الموقع. when you fall sick، عندما انت بتشعر بالمرض، ربما خد وقت عشان تعمل ايه؟ تعمل ايه بقى في الموضوع ده؟ خد وقت عشان ريكفر، تتعافى. اللي بعده كن ايه قبل ما انت تبدا المشروع الجديد؟ كن ايه او دايما ايه؟ اعمل ايه؟ think، فكر قبل ما تبدا اي مشروع جديد. الفوز بالجائزه بيكون ايه؟ عظيم للعمل الجاد، بيكون award، جائزه عظيمه. اجتيازك في امتحاناتك، يعني نجاحك في الامتحان، بيكون اكبر ايه لاي طالب؟ بيكون achievement، اكبر انجاز. It's dangerous، من الخطر جدا انك تاخد ايه كبير بدون تخطيط. يبقى ريسك. تاني، من الخطر انك تاخد مخاطره كبيره بدون تخطيط. ما ينفعش. مخاطره يعني ايه مخاطره؟ هقول لك يعني ايه. شفت واحد مثلا عايز يفتح مشروع ب 5 مليون جنيه، فده فلوس كتير، صح؟ فازاي افتح مشروع من غير ما افكر واركز واعمل خطط واشوف ان ايه النتائج وايه السلبيات واشوف بيتعمل ازاي واشوف. فعشان اخد المخاطره لازم اكون مخطط. المخاطره اللي هو ادفع فلوس بقى واعمل مشروع، فلازم اكون مخطط الاول. تمام؟ اللي بعده يو ماست، انت يجب دايما تكون ايه لردودك او افعالك الملكيه، لافعالك انت بتاعتها لازم تكون ايه؟ responsible for. خلي بالك responsible بيجي مع حرف جر اسمه for، معناها مسؤول عن. اللي بعده حاجه كده شخص ايه؟ بيحترم انك بتعمل قرارات جيده. الشخص ده بيكون الشخص الوايز، الحكيم. a good leader، القائد الجيد يستطيع حقا ايه مع الناس الصغيره. القائد الجيد لازم يعمل ايه؟ influence، يأثر. وخلي بالك يأثر هنا بالث، يؤثر يعني بالث، يؤثر. to solve عشان تحل المشاكل احنا محتاجين ايه؟ واختيار بحرص. محتاجين ايه؟ طبعا choice دي معناها make choice، يعني يصنع اختيار. make choice على بعضها اصلا حفظ في الكلمات اللي فوق. اباد ايه؟ حاجه سيئه، انك يكون عندك نتائج خطيره جدا. ايه بقى؟ او يعقب عليه نتائج وحشه. ده السيء، الديسيشن،
القرار السيء. عندما انا متاخر، انا بفقد الاتوبيس المدرسه. عندما انا جيت اب، بصحى متاخر. علشان الاختبار انت لازم تقرا كل الدروس بحرص، عشان الاختبار بس تنجح في الامتحان. if you don't، لو انت عملت الواجب بتاعك سوف درجات وحشه. لو انت ما عملتش الواجب، ما عملتش، يبقى النتيجه بتاعتك consequence، معناها نتيجه. النتيجه سوف تكون bad marks، يعني درجات سيئه. وبكده يا قلبي خلصنا المراجعه بتاعتنا في وقت جميل جدا، ولمينا كل حاجه شامله في يونت 3 ويونت 4. خش الامتحان وانت مطمن وما تقلقش. السلام عليكم.